That's what happens when gasoline plays a match. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دلوقتي هنوريكم طريقة دمج الأصوات بطريقة غير أي حد بينزلها. احنا دلوقتي هنروح عند الميكس ده، نتك عليه لما يبقى ماكس. تمام. وهنختار الصوت ده اللي هو بتاع العريض بتاع الخفاش، صوت الكهرباء. تمام. وبعدين هنجرب الصوت كده زي ما انتوا سامعين. نجرب صوت تاني. تمام. والبلدي لو هو ما هو ظابط معاكوا بتتكوا على الزرار ده، ترجعوا تتكوا عليه تاني كده. تمام. لو الفيديو عجبكم اضغطوا لايك، ولو ما عجبكوش دوس لايك عادي، ولو ما انتش مشترك اشترك في القناة. شكرا لكم.